واش تشري لك 80 مليون سيارة في الجزائر وفي ليبيا؟ 80 مليون تشري لك سيارة في الجزائر، هذه Ford Fiesta. على العموم ماشي Ford Fiesta، ربع Ford Fiesta. ما عجبتكش، جيب لك ماروتي كيما هذه. معليش ماروتي صغيرة ما تساعدكش، جيب لك Clio Pioneer un neuf. كي تشري واحدة كيما هذه انسى حاجة يسموها الرقاد وراحة البال. صاي فهمتي؟ هذيك كي تجي تنوضها الصباح راهي تخدم، ما تنوضلكش. 80 مليون واش تجيب لك سيارة في ليبيا؟ 80 مليون تجيب لك Kia Rio كيما هذه جديدة الله يبارك. ما عجبتكش Kia Rio، تجيب لك Kia Optima كيما هذه جديدة الله يبارك، و toutes options، فيها كلشي خوتي عامة. عجبتكش هذه، بصح حاجة فخمة هكا و classe وكاع، تجيب لك Genesis. Genesis هذه كي تشريها ماشي انت تسوقها، دير شوفير يسوق بيك، parce que هذه c'est une voiture présidentielle l'essentiel. ما عجبكش كاع هادو، خاصك الشحيط والطرطيق وكاع، جيب لك Camaro، Camaro V8 هذه خوتي، طرطيق وكاع. هادو كاع خوتي كل واحدة فيهم دير ب 80 مليون، قل من 80 مليون normal. اين الخلل؟ ولا اللي ما يعرفش يفهم اللي يعرف. اين الخلل خوتي؟ خلوي ما تنسوش.